السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله معانا عرض جديد، عرض مميز، فيلا دوبلكس، تاني عمارة من البحر بقلب الخدمات، بموقع ممتاز جدا. فيلا بمساحة روعة، اطلالة مميزة على البحر. الفيلا البحري دي واجهة العمارة، ده مدخل العمارة، مدخل فندقي. مدخل مسترمك بالكامل. ده اسانسير العمارة، اسانسير خاص للسكان فقط. بسم الله ما شاء الله، ده فيو البحر من البلكونة. فيلا بانوراما بحر، اطلالة مميزة لعشاق بانوراما بحر. فيلا مكونة من 3 غرف نوم بمساحة روعة. مساحة الفيلا 270 متر. دي البلكونة. فيلا مكونة من 3 غرف نوم وريسبشن 2 قطعة و2 حمام. فيلا بالطابق الخامس والسادس، ويوجد اسانسير بالعمارة. ده تراك الروف. دي الإطلالة من البلكونة على البحر. فيلا مسجلة بجمعية القوات المسلحة، وبها عداد كهرباء خاص وعداد مية خاص، آخر فاتورة كهرباء وآخر فاتورة مية. دي الفيلا من الداخل. الفيلا بسلم رخام داخلي. ده السلم اللي طلعنا للطابق الثاني. فيلا تصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري. تشطيب جسم بورد، الوان مميزة وجميلة. ريسبشن 2 قطعة. استلام فوري في نفس اليوم. البيع كاش وتقسيط. عمارة مكونة من 5 أدوار فقط. عمارة بناء وترخيص قوات مسلحة، ويوجد رخصة أرض ورخصة بناء، ليس عليها أي مصالحات. بناء 2005. ده المطبخ، مطبخ أمريكان على الريسبشن. ويوجد اتحاد ملاك بالعمارة لصيانة العمارة والأسانسير. ويوجد حارس طوال العام. دي صالة التوزيع للغرف، اللي على يميننا ده باب الشقة. دي الغرفة الأولى، غرفة مساحتها كويسة، تطل على تراك البلكونة. ده الحمام.
حمام سوبر لوكس. دي الغرفة التانية. دي الغرفة التالتة، غرفة كبيرة تشطيبها جميل جدا، غرفة ترى البحر. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس وتتابعوا عروضنا الجديدة كل يوم على قناتنا على اليوتيوب، عروض مميزة بأقل الأسعار. هنطلع للطابق الثاني. سلم رخام داخلي من داخل الشقة. دي الفيلا من فوق، معمول قاعدة وشواية، ممكن يتقفل برجلة خشب او برجلة حديد، ما فيهاش مشكلة. ده المطبخ والشواية. من هنا نشوف البحر. فيلا مميزة، تشطيب راقي جدا، استلام فوري في نفس اليوم، البيع كاش وتقسيط. فيلا مكونة من 3 غرف وريسبشن قطعتين، 1 حمام بالدور الخامس والسادس، ويوجد اسانسير بالعمارة. فيلا تاني عمارة من البحر، اطلالة بانوراما بحر. فيلا بسعر لقطة جدا. سعر الفيلا 630,000 بالتقسيط، تقسيط على 2 سنين، مقدم 40% تعاقد. وانتظرونا ان شاء الله في عروض اخرى. كان معكم محمد سعد، وشكرا. استلم فورا بأجمل شواطئ العجمي، وحدات تبدأ من 85 متر وحتى 160 متر، تشطيبات راقية وعقود مسجلة. استمتع بخدمات المدينة من شاطئ خاص وحواجز أمواج وأندية وحمامات سباحة وفتح الله ماركت وكافيهات ومطاعم وملاهي وسيرك، وأمن 24 ساعة، وحدات على البحر مباشرة وبالتقسيط على 24 شهر.